السلام عليكم. اليوم غادي نحضروا مع بعض غراتان ساهل ماهل. جبنا حبة بطاطا قطعناهم دوار دوار، غادي نروحو نقلوهم. قطعنا حبة بصل دروك ودرناها تتقلى، خليها تتقلى حتى تتكرمل، والبطاطا راهي تتقلى ثاني. بعد ما تقلى البصل نزيدو دروك طوماطيس قطعناها des petits dés، نخلوها تتقلى. كما راكم تشوفوا بعد ما طاب البصل نزيدو له الكفتة. كيما تبغي ديري، طلع لك ديري الدجاج، صدر تاع الدجاج وطرفيه صغير صغير وديريه، طلع لك ديري كفته انتي والمقدور تاعك وانتي شا كان عندك في الدار. انا كانت عندي شوية كفته درتها. دروك شوية نديرو شوية ملح، نديرو les épices خروف، رشات الخروف، نديرو رشات شاورما، بس درت غير رشه صغيرة. انتي والذوق تاعك في les épices انتي واش تبغي. كاين اللي بغى يدير كمون، كاين اللي يبغي، انا درت غير حرور و les épices شاورما بزاف. نخلطي خليها طيب. دروك بصل مع الكفتة مع راهم طابو صايي، نطفو عليهم دروك. دروك نحضروا la sauce fromage. درت زوج كيسان حليب. دروك نحط 4 طروفه فرماج تاع مثلث. الا كان عندك فرماج تاع البيدو تاع اللي كاين ديريه، المهم انا درت فرماج تاع مثلث. قعدي تخلطي حتى تشوفيه يذوب. نزيدو دروك وحده yaourt nature، نزيدو فرماج مبشور، اي ماركة تكون عندك ديري منها، موزاريلا ولا جوده ولا اي ماركة تكون عندك ديري. وقعدي تخلطي حتى الخليط يتقل كيما هكا. كيما راكم تشوفوا الخليط راه تقل. نديروا رشه حرور، قعدي تخلطي كيما هكا ونطفوا عليه. دروك نبداو دوك نديرو شوية هنايا sauce fromage من تحت باش ما تلصقش، ونبداو نستفو البطاطا. دوك فرشنا ال couche الاول وغادي نديرو فوقه الخليط كما هكا. حاولي تفرشيه يجي بنين ماشي مقهوم. الكغاتا هذا يجي بنين وماشي مقهوم، يجي شباب. عندك ما تاكلي منه. نزيدو دروك نفرشو ال couche الزاوج. هكذا ديري وحده حدا وحده، وهذوك الثغرات الصغار بلعيهم بدوك des rondelles هكا صغار، بلعي كيما هكا، ديري وحده حدا وحده، وكلها خفيفة ونقيه وظريفه. والدراري هذا ما يبغوا، ديري لهم غير les gratins و les salés، هذا ما يبغوا. مراقي غير تاع الكبار، الكبار هما اللي يبغوا المراقي. ça y est كي ديري لهم مرقه ما عاد كاع شي يضربهم، كي ديري لهم كغاتان يفرحوا يطيروا، ولا ديري لهم les salés ولا مراقي غير الكبار ياكلوهم. كيما هكذا. نزيد شوية دروك sauce fromage كيما هكا، نحاول نفرشها ونحط خليط اللي بقى من فوق. حاولي تحلي تفرشيه. كيما هكا. هي هادي هكا تقولي ناكلها دروك، ناكلها وحدها بنينه بنه ما توقعيهاش، ويجي مفرمج ويجي طري ويقطر بالفرماج. دروك نغطيها ب la sauce fromage ونديروها في الكوشة طيب تتحمر، كلشي راه طايب، غير تتحمر وكلعيها. ايوا كما راكم تشوفوا الكغاطه تاعنا راه وجد، نقسمو مع بعض كما هكا. جا مفرمج طري يقطر كما راكم تشوفوا. جا شباب باين، تاكليه غير بعينيك، تاكليه غير بعينيك، شهية طيبة. اعطونا الرد تاعكم في التعليقات. الى فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم.